بيحب النادي، فانتوا المشكله فيا، طب خلاص انا ماشي اخر الموسم. فتعالى بقى هو استلم الفرقه ازاي وهيسلمها ازاي. اولا هو عنده بنى فرقه 60 70% من اساس فرقه تقدر تنافس بعد كده وعاوزه اضافات. صغار في السن مواهب. ولما جه في مرحله كابتن محمد بعد ميسي عاوز يبني فريق وفي مرحله انتقاليه مفيش فلوس. ومفيش فلوس تبني وتحصد بطولات وتقدم كره حلوه زي ما كنت بتقدمها وانت لعيب. مستحيل، معادله مستحيله. فلما حصلت النتائج تخبط والدربكه هوب تشافي هو ايه؟ ماشي تشافي، فقال خلاص ماشي انا بحب النادي والمشكله فيا انا، طب خلاص انا ماشي. ردة فعل حتى الان بعد اعلان رحيله كويسه مش وحشه، الفريق ما خسرش، كسب وتعادل. هل برشلونه على الورق هو المرشح او هو المتفوق نوعا ما؟ لانه عنده لعيبه اصحاب خبرات. بس خلي بالك برضه يا محمد، شخصيه الفريق نفسه هذا الموسم مش عجباني. ايه يعني ايه مش عجباني؟ يعني هم لعبوا حوالي 10 11 مباراه كبيره، ما كسبش منهم ولا واحده ولا اثنين، والباقي خسرهم. فحاسب بقى من الاختبار ده والماتشات الكبيره. ورونا بقى العيب اللي كان في تشافي قال انا ماشي. ورونا النجوم الكبار، ليفا، جاندوجان، ديونج، كريستنسن، لعيبه اصحاب الخبره، شتيجن. ورونا ازاي انتوا هتقدموا شكل مميز وردة فعل مميزه للمدرب اللي كان كل الناس بتقول هو المشكله، فهيمشي. ده مسؤوليه اللعيبه. في نقطة مهمة بالنسبة لفريق أو شافي، يتكلم محمد على شافي وأكيد لا يتحمل المسؤولية بمعنى أنه وحيدا، لكن جزء كذلك من تراجع فريق برشلونة. لما تدرب اليوم فريق في قيمة واسم برشلونة فأنت تحت الضغط في كل لحظة، فما يعتبر يمكن نجاح للبعض مثلا مركز رابع او مركز متاهل الشامبيونز ليج سيعتبر لبرشلونه فشل، لانه برشلونه لابد ان ينافس على اللقب وان يكون متواجد على مستوى الشامبيونز ليج. تراجعه في الفتره الاخيره وابتعاده على التنافس على خاصه على مستوى الشامبيونز ليج سبب ضغط. اليوم اذا نتكلم على ما بين الافضل او افضل مدرب، السبب الرئيسي هو نجاحهم برشلونه وهو جوارديولا. فاليوم تشافي لما تحظى بفرصه ان تدرب جوارديولا، هذا لا يحظى بها اي مدرب، لانك انت ابن النادي، أنت كذلك لاعب كبير، واليوم تمنح الفرصة التي يمكن يتمناها العديد أن يأخذ فرصة أن يدرب برشلونة، وتمنح كذلك فرصة كاملة. هذا لم يمنح ليكون مدربا الفرصة كاملة لتدرب برشلونة، فمجرد أنه بعد الفشل مباشرة تم إقالته. لكن مع شافي تم دعمه باللاعبين، تم دعمه كذلك بالصبر. اليوم شافي هو الذي قرر متى يخرج وليس الفريق، لأن احتراما. معلش حاتم، أنت تقصد الآن أولا شافي درب برشلونة في هذا التوقيت بسبب اسمه كلاعب، أكيد وجد الدعم بسبب اسمه كلاعب، صحيح، ولكن ليس هو الشخص المناسب لإدارة الفريق في هذه الحالة. وإن كان مناسب نتكلم ما تاريخ شافي كمدرب؟ نادي السد فقط، يعني لا يعتبر. احنا نتكلموا جوارديولا جاء من برشلونه بي وفاز بالسداسيه. انا معاك، هو منح فرصه، هذه لا تمنع ان تكون من فرط في المنتخب الهولندي ومدرب لديه تاريخ ودرب، هذا لم ينح الفرصه كامله. الفرصه لما قام ببعض ولم يمنح بمعنى على مستوى الانتدابات وعلى مستوى لم تمنح، فهم صبروا على تشافي كل هذه المده لانه ابن النادي. ابن النادي اكيد ابن النادي، لانه ابن النادي، وانا لست ضد هذا معنى كفكره بشكل عام، لانه هو لديه دي ان اي النادي، يعرف كيف يتعامل مع نادي برشلونه. لكن مع هذا انت لما تمنح الفرصه فانت تحت الضغط. لماذا اليوم شافي الموسم الماضي كان كل الاشاده ايجابيه لانه حق الدوري؟ في هذا الموسم أنت بعيد كل البعد عن المنافسة من ريال مدريد، وجيرونا هو الأقرب للمنافسة، ولذلك تتعرض إلى النقد، تتعرض النقد، وهذه قيمة أي فريق كبير. وأنا أتكلم اليوم مدريد، برشلونة، ميلان، انتر، الضغط مختلف، الضغط هذا متسلط على فريق برشلونة وعلى شافي ذاته، ومن سيدرب سيعقب شافي سيكون نفس الضغط ونفس الوعد، وهذا موجود اليوم في الاهلي، في الهلال السعودي، كل الضغط هذا لا يسمح للمدرب بعد مباراتين ثلاثه توفر لك الظروف لابد ان تحقق نتائج ايجابيه. هذا مغاير مثلا لما علاقه جيده مع بقيه اللاعبين واستطاع ان يؤقلم كل اللاعبين مع فلسفتي، واصبحنا نرى اللاعبين طبعا او قلل اوقات مشاركه بعض اللاعبين مثل مودريتش لكي يجد الخليفه المناسب. وكروز طبعا اعتقد الجميع انه سيغادر ليضع التكتيك فقط، وانما هو المدرب الذي يعرف كيف يستخرج احسن ما لدى اللاعبين، يفهم عقليه اللاعبين، يتعامل معهم كأب، لا يطلع بدوره كإنسان تكتيكي فقط. إذا أنشيلوتي هو ركيزة النجاح، ولديه
لديه علاقة جيدة مع بقية اللاعبين، واستطاع أن يؤقلم كل اللاعبين مع فلسفتي، وأصبحنا نرى اللاعبين طبعا أو قلل أوقات مشاركة بعض اللاعبين مثل مودريتش لكي يجد الخليفة المناسب. وكروس طبعا أعتقد الجميع أنه سيغادر، ولكن الآن أثبت هو أنه أحسن لاعب. إذا هذا ما يقوم به السيد أنشيلوتي. زيه زي برشلونة. برشلونة حتى الآن برضو ما زال النتائج ورحيل تشافي و أنا عاوز أتكلم على تشافي حاجة خاصة، لأن هو أنا بحبه من نوعية اللعيبة اللي أنا كنت بحبها واتعلمت منها كتير. وصاحبك على الشاشة رئيس نابولي. أيوة طبعا، أنا قلت لك خد الرخص واقعد أنت مكان المدربين. ده يا كابتن محمد في مرة من المرات دخل جارسيا لقى التشكيل بتاع قبل المباراة، قال له إيه ده؟ إيه التشكيل ده؟ إيه التشكيل اللي أنت نازل بيه ده؟ وسابه ومشي، دخل ما بين الشوطين قال له أنت عاوز تمشي؟ الصحافه اللي طالعه بتقول هي التسريبات قال له انت عاوز تمشي. فده تعامل رئيس نادي مع المدربين. خلاص يا عم خد الرخص انت واقعد واتدرب. في جينات عربيه دي لورنتس. خلينا بتشافي. تشافي يا كابتن محمد عشان بس الناس نحط النقط على الحروف. تشافي جاي في برشلونه بعد مين؟ بعد رحيل ميسي. وكانت الفرقه اللي مسكها كانت عامله ازاي؟ وهيسيب الفرقه وهي عامله ازاي؟ حتى الان هو في اول موسم بالنسبه له خد دوري وخد سوبر، خد بطولتين، النتائج بقت وحشه، فيقول لك السبب تشافي. لا مش تشافي، السبب برضه رئيس النادي لابورتا جاب له رجاله عاوزه تضايق تشافي، تزهق تشافي. طب خلينا ننتقل سريعا الى انفيلد قبل ركله بدايه اللقاء. رجاله تضايق تشافي، مشى الماني ومشى كرويف، الناس اللي كان بيتعامل معاها كويس ابن كرويف، وجاب له ديكو. دول مافيا يا كابتن محمد، لابورتا وديكو. تشافي ابن زوات، مش عاوز مشاكل، مش عاوز وجع دماغ. زيه زي برشلونه حتى الان برضو ما زال النتائج ورحيل تشافي و